ديما مغرب. صعب، ولكن ان شاء الله عندنا فرقه قوية و حنايا ما تحديناش كاع هاد الخطوات بولا شيء. يعني هذا كان hard work وكان اشتغال بزاف مع من ال team ومن المدرب ديال المغرب، المنتخب المغربي، وان شاء الله غادي تكون مربوحه لان هذا وصلنا اصلا لل semi-final، يعني خلاص ان شاء الله. التاريخ اليوم مع الساعة 10 نكتب التاريخ. المنتخب المغربي حقق نتائج اللي ما عمر تحققت من قبل، لا من الفرق الافريقية ولا الفرق العربيه. يعني احنا نتشرف اليوم اننا نحمل هذا المشعل ونكون مفخرة للشعوب العربيه، ونشكر اخواننا الجزائريين على الوقوف ديالهم وعلى التشجيع ديالهم. وحنا اليوم كنمثلوا الشعب العربي عامة والشعب الافريقي، ونتمنوا الفوز للمنتخب المغربي لانه منتخب قوي ويستاهل الفوز ويستاهل التاهل لنهائي كاس العالم، وتكون سابقه في التاريخ وسابقه ان شاء الله على وخاوه خاوه وديما مغرب. لا، ان شاء الله مربوحه، c'est sûr. حنا عندنا on a confiance في l'équipe ديالنا. غادي يربحوا ان شاء الله وغادي نربحوا فرنسا والارجنتين وغنديو الكاس.